السلام عليكم متابعين ديالي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ اموركم لاباس؟ ايوا اليوم غنفتح معكم كاع دوك المواعن اللي شريت. صراحة من بعد 20 سنة قررت نجري كلشي هادشي ديال الكوزينة ديال الاستعمال، نديرو شي شوية روسنا، ندلعو شي شوية روسنا. صراحة 20 سنة راه ماشي سهلة باش تصبري عاد تبداي تشري شي حويجات اللي هما جداد، راه ماشي سهلة 20 عام باش تصبريها. ولكن الحمد لله والشكر لله، قلنا نشريو شي موعنات، زعما هكايا جداد يكونوا خفافات باش ما نعمرش الدار، باش الدار حيت الدار ما كبيراش، وباش ما نعمرهاش، باش كل حاجة كنحطها كتبان، فهمتوا؟ هذا شريته من عند المغاربة، عجبني بالكحل، يعني ما غيتصداش، ما الحوا حديد ولكن ما غيتصداش. وشريت هادو ديال الاقامة، حتى هادو عجبوني، كانوا تيديروا 35 اورو ولا ما عرفت 30 اورو، المهم شريتهم انا ب20 اورو، كان فيهم تخفيض. حتى هادو عجبوني حيت ما غيتصداو ما حتى حاجة، يعني يقدروا يتهرسوا، ولكن المهم داكشي ديال الصدا وداكشي ما غيكونش. ايوا خليكم مع الفيديو باش تشوفوا كاع داكشي اللي شريته وبديت نحلو معكم. وكل وحده اي وحده كتمنى شي حاجة الله يعطيها عليها، والله يرزقكم الصحة والسلامة والرزق. وكما قلتي راه اللي جرى على شي حاجة كيلقاها، هادشي اللي كاين. خليكم مع الفيديو. هادو بعدا ما غيتصداو ما والو، الا ما تهرسو ما غيتصداوش، فهمتي؟ زعما باش ما يكونش فيه كركير لا والو، يكون فيه تتبان ولا لا؟ كحازي شوية الله كلا الحيليه الخيط اللور هاكا كحزيه، هاك دوري زيد دوري زيد دوري صافي. لا على حساب، لا لا نردي هكا كامل هاكا، شتي علاش؟ على حساب صافي. كيفاش نتبع هادو شريتهم شحال باش نعمل؟ راه كاينين هادوك اللي عندي انا باش نشرب انا normal، راه شريتهم من اكسيون. ونشرب هادو واه هكاك. شحال من واحد؟ لا هادشي 4 و4 و4 16 16 زوينين. شوفوا ليا الكيسان، شوفوا ليا خاص برا الدوري هذاك اللي عندي، بحال اللي عندي اللي شريت من عندهم. صافي غنمشي نجيب الدوري، غنرجع ندير القهوة. زوينين اللي تيبقاو يخمجوا بدوك الكيسان بحال هكا، تيكونوا سخان، شي مرات سخون ولا شي حاجة ما تيقدروش يطيسي. كان عندنا دوك ديال تركيا نديهم ساعات تهرسوا. صافي لا خلي بلاصة البراد دروك، هذا تنديروه. خلي البراد، خلي نشريو براد لا normal. هذا البراد ديال ديما كل نهار شريتو غير صغير ولا حاسين كبير غنشري بالدور نهار تنبدا تمشي ثاني عند ويلي على صغيرة بزاف. حيدي لي الغلاقه هذه ديالي انا وياك، حيدي لي الغلاقه الكحله، هذيك الكحله اللي خاصها الموس، هذيك الغلاقه الكحله. والله ما شفتها زوين، ولكن هكاك راه ثقيل. هذاك الشيء هذا راه زوين احسن من الاخرين. واه زعما للاستعمال اليومي هذا احسن. زوين. ايوا ها نتوما شفتوا هذاك. جا نجبد واحد. جيب لي واحد هو هذيك هاكاك ديريهم من هنا دوك حيت يقرب مزيان، ولكن شوية في الاول. ها الا ما جاوش ديريهم هنا في الكرتونه، الا ما جاوش ديريهم هنا. تقولي خليهم في البيت تتبل. لا لا كبيرة. شحال باش كنشري هاد؟ شي 15 اورو. لا مزيانات هادو. فين غنديرهم؟ بوست ها سي طفي سي بوست ديريهم باش ما يشدوش لك. زوينة هكاك. هاك انتي غير هاكا تبدل المنظر. فين غنديرهم؟ شي غراف غديرهم فيهم وتحطوهم هنا. ما غيتصدرش دابا، خاصهم يتنشفوا هادو. انا مشيت كل حاجة دايرينها في الميكا ديالها. انت شحال ليه؟ خليهم في ميكا. خليهم في ميكا واللي استعملت غير لان خاصك شي خويطه، خاصك شي كاس. هادو دوك اللي كانوا دايرين في الواجهة. فهمتي؟ بحال ديك اللي فيها دوك العواشق مني. لا كاين داك الغراف المثقوب، داك نوريك عندي انايا هو ديال العواشق. راه تكون عندي شي حاجة دابا راه غير ما جبتوش. هادو راه الكيسان حتى شحال من عيطتهم من الكرتونيه. يا زوين خصهم نغسلهم كانوا حطيهم تما في لافابو. كنستعملو المناضل، كنستعملو الماء. لا مناضل صراحة. هنا 6 وخليت 6 اخرين ما عرفت راه هازاها، يمكن غير حتى خاصني نوريها لحمد باش نهار يمشي ياخذ ليا شي حوايج ديالو نوريها ليه، نوريه الكرتونه. وهذه ما كنت شريتها من اكسيون، هي كنت استعملتها اللي تيعجبني نستعمل في الحطه هادشي ديال الخشب. ما وصلنا تيوقفوهم مع الكوزينة. كيفاش يوقفوا؟ عرفتي توقفي هكا مع الكوزينة. هكا. لا بوح بلا زعما الرجلين. فهمتي؟ وقت بغيتيها تركبيها. ولا تتحطي عليها حتى هكاك. تحطي هكا هكا وحده وحده وحده. تحطيهم زعما هكا. لا دوك الرجيلات. زعما تدوريها. كتشد لك البلاصة. غنديرها ليا غتكون البلاصة. غندير هادشي قليل باش تحطيها بحال دوك الزلايف اللي عندك زعما complet ديال الصغار. فيهم 6. داكشي علاش كملت منها. شنو المشكل؟ كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، شاركت معكم المشتريات ديالي ديال الكوزينة. كنتمنى الفيديو انه يعجبكم، وما تنساوش التعليقات و les likes والاشتراك.